في ريف دمشق ألقت الجهات المختصة القبض على مجموعة إرهابية مسلحة في عربين، وخلال مداهمة مخبأ هذه المجموعة عثر على مشاف ميدانية ومستودع أدوية وكميات من الأسلحة المتنوعة والعبوات الناسفة والمتفجرات، فيما أصيب ضابط برتبة ملازم أول خلال العملية. وفي سقبة عثرت الجهات المختصة على مصنع كانت تستخدمه المجموعات الإرهابية لإعداد وطبخ المتفجرات والعبوات، وضبطت كميات من الأسلحة المتنوعة والعبوات الناسفة فيه. هنا في هذا المكان كانت يد الغدر السوداء والأيادي الآثمة تقوم بعملها وتقوم بتحضير العبوات الناسفة من أجل استهداف المدنيين وقوات حفظ النظام. العبوات الغديرة التي يصنعونها في الغرف السوداء بتدريب وأموال خليجية تسقط، ويسقطون معها في قبضة رجال الوطن. هذه هي المتاريس التي وضعتها المجموعات الإرهابية المسلحة، وذلك من أجل استهداف المدنيين وقوات حفظ النظام. سلميتهم تنتقل من الغرف السوداء إلى الشوارع في وضح النهار، يترجمون حقدهم بزرع العبوات وإقامة متاريسهم الفاشلة لإطلاق رصاصات الغدر على المواطنين وقوات حفظ النظام. يصير قواص ونحن قاعدين بالبيت ما نقدر لا نفوت ولا نطلع، وأنا عندي تاكسي ما نفوت وما نطلع، وواقف التاكسي واقفة ما عم نشتغل. جماعة مثل مين ما نعرفهم مين، ما نقدر نطلع ولا نقدر نفوت. والله الأمور كانت مكركبة يا أخي، وضع مو طبيعي، يعني هذا الشيء ما حدا بيستحمله. جيش حر وجيش، هذا مو عنا يا أخي، مو بهالبلد، يا هذا الشيء مو عنا لازم يصير. نحن بلد استقرار ومروقين وبلدنا في جماعة بلا مؤاخذة مسلحين، في إذا كان واحد معه بلا مؤاخذة 5 شورى بلا مؤاخذة يقولون هاتوها ياخذوها منه. كانوا يحطوا متاريس على المداخل ويمنعوا السيارات تروح على المدينة أيام الأضرار، والسيارات اللي بترجع ما بيخلوها تدخل للبلد. أخي اجوا المسلحين لهون احتلوا القرنة، قطعوا المي على العالم وقطعوا الكهرباء على العالم، وصاروا يمنعوا على الطلعة والفايتة ياخذوا الهويات منهم. يلي ما بيجي يطلع معهم بالمظاهرات بيعملوا هيك وبيصيروا بيقوصوا، ويا بيخطفوا له ابنه، يا بيحرقوا له سيارته، يا بيكسروا له بيته. شغله مصيبه صارت عندنا هون بالحي، ما نعرف ايش ما يخص منا. الحمد لله اجى الجيش وصرنا نطلع على الشارع ونفوت ونمشي ولا في شيء كانه صاير. القناصين اكثر شيء وقت يطلعوا المظاهره يجي واحد من فوق يقنص المتظاهر يلي يطلعون بالمظاهره، وشو يقولوا انه هذا الجيش عم يقتلون. واكثر الحالات اللي صارت عندنا هون هيك. انت شفت بعيونك؟ ايه انا شفت بعيوني. لك شو عم بحكي، هذا من عندي، هذا كل العالم شافته، اهل المنطقه اللي هون. احنا كلياتنا شفنا نفس ما شافوا، وكلياتنا كنا شايفين كيف قوات حفظ النظام عم تدافع عن المتظاهرين. بعدين حرام ما تكتير من قوات حفظ النظام، ما تكتير، يعني هذا شيء مو مزبوط، خربوا البلد. والله لازم يضربوا اكثر من هيك، يعني بايد من حديد يروحوهم. وانطلاقا من واجب الدولة في فرض النظام والقضاء على حالة الفوضى التي حاولت المجموعات الإرهابية المسلحة إشاعتها في المنطقة، وخاصة بعد مناشدات متلاحقة من قبل مختلف شرائح المواطنين، فقد قامت الأجهزة المختصة بعملية لاحقت خلالها عناصر المجموعات الإرهابية المسلحة التي لم تصمد تحضيراتها المدعومة عربيا وإقليميا أمام جنود الحق وحماة الديار الذين يدافعون عن أمن واستقرار سوريا وشعبها. التعاون المثمر بين الأهالي والجهات المختصة عبد الطريق أمام الحياة للعودة إلى سابق عهدها في غوطة دمشق. كريم الشيباني لأخبار التلفزيون من غوطة دمشق.